يعطيكم العافية ويا هلا ويا سهلا. طبعا هذه السيارات اخوي محمد الله يبارك له ان شاء الله، شريناها من البحرين الله يبارك له. طبعا السيارة عليها هوايات وكام، راح نفك الكام ان شاء الله باذن الله. هذا جبناها الورشة حاليا وراح نشيل الكام عليها لانه ما ينفع حق استخدام، مرة عالي صوته والوضع ما ينفع عندنا بالسعودية، الكام عليه حجز على طول. فان شاء الله راح نفك الكام. هذا التصوير حاليا بالورشة، راح نوفقكم بكل جديد ان شاء الله باذن الله. पैसा पूरा दिया गया। ها ابو ابو أهلاً. كيف سيارة؟ كويس؟ الحمد لله. كويس صوت؟ صوت ممتاز. ممتاز. طبعا يا جماعة اليوم الثاني الشغل للأسف من راعيها الأولي كان كله تلفيق. يعني شوف عندك هنا في هنا شداد يشد الجنزير، شوف ما موجود، شلون يتحرك الجنزير، لازم يكون مشدود من هنا ومن هنا. عندك هنا البكرة حقت المكيف مو موجودة، مركب سير أصغر. ليش؟ ليش؟ اشتري بكرة يا أخي. شوف تحت عندك هنا بدل ما يحط سيليك، بدل ما يحط gasket حط لك سيليكون. يعني صراحة أنا ما أدري يعني شغل التلفيق، يعني يا ليتها 299 CR8 2009، حرام اللي قاعد تسويه هذا. لكن يلا نرتبها إن شاء الله، ندفع ونرتاح. وهنا يا جماعة ركبنا الكام والأمور طيبة، باقي بس برمجة تشغيل وتصير السيارة جاهزة.